Système اللي يدينا l'avant، ما يديناش الاخر. Bien c'est sûr. Constant Pelipper ايه قال احنا نديرو تاع بكري كيفاش كتمشي l'ascenseur، في كل واحد par étage عنده المفتاح تاع الاخر، بصح المفتاح هذاك هذا يمدوا لهذا، هذا يمدوا لهذا، الاخر طالع هابط، ça peut pas marcher. لازم نحكوا deux personnes في الدار، خويا تخلص باش تطلع. Cet ascenseur doit pas être gratuit، parce que داك درناها gratuit يسمى درنا balançoire ولا un jeu pour enfants. هذا l'ascenseur غدوه كي يمشوا ان شاء الله يمشوا pour l'intérêt تاع الناس، باش الناس يتنحاو المشكل هذا المساكن اللي عايشينه، ما يهبطش لبرا، ما يقدرش يطلع القضيان. على بالك عشنا وكان واحد C'est même pas ça. Passé 12 ans. الاخضر، c'est même pas ça. كي يكون عندك un malade، كي يكون عندك un malade ويوزن 80 كيلو au neuvième étage، كيفاش راح دير له؟ لازم اربعة من الناس وما يهبطوش. انا نعرف une personne، تعرف شحال قعدت؟ 12 سنة ما قدرش يهبط. Alors t'imagines يكون عندك malade باش تهبطو تديه l'hôpital، او مات في يدك، مات في يدك قبل ما تلحق به l'ambulance لتحت. Parce que حنا اليوم l'objectif تاعنا واشنو؟ نمشوا les ascenseurs dans quel but؟ نمشوا les ascenseurs ان شاء الله باش نلعبوا بهم؟ Non، باش نحوا les souffrances تاع الناس. Bien sûr. C'est vrai, c'est un moyen moderne تاع تطلع للدار وكامل، mais حنايا l'objectif تاعنا c'est que نحوا les souffrances تاع الناس اللي عايشين في الديار، ما يقدروش يهبطوا، ما يقدروش يطلعوا. كان الناس تهبط الصباح ما تعاودش تطلع حتى للربعه، parce que تطلع في الدروج تروح تصلي وتريح ترقد في الجامع. صح. هذا هو. Donc نروحوا في la solution. Voilà، نروح الميسنجر كيما درت مقبيله. La moins onéreuse، c'est-à-dire la plus دوكا روح شوف. Même si l'opération doit être coûteuse، حنا ولا تيتو يتكلوا على روحتهم، يعاونونا من يعاونوا ولاد صحاب حومتهم، يعاونوا والديهم en premier، c'est pas ولاد حومتهم. Bien sûr. هذا هو الاخر، هذه هي l'objectif، هذا هو. Il faut une solution pratique et pas onéreuse, la moins onéreuse possible. شوف، on va, bon, le risque zéro ما كاش، بصح quand même on va essayer de faire de sorte que غدوه كي يمشوا les ascenseurs، تعرفوا شنو؟ C'est tout le monde qui va être content. Ah, c'est sûr. هذه هي. انا والله غير عندي l'idée، قلت لو كان نهار يمشوا les ascenseurs، نهار كاع les دير تمشي كاع فيها les ascenseurs، on invite كاع la population يشعلوا الشمعة في ال balcon، ils vont fêter ça، parce que اليوم les ascenseurs كي يمشوا ça va être une fête اللي ما ترومبلاساش. Bien sûr. ولا هذه هي. ولا ما نذبحوش بقرات. اه، خلينا نذبحوا بقرات. باروك. شكون التليفون؟ سيف الدين، OK، سيف الدين. امين امين. المشكل وراه تانيك. Le système تاع ال concierge، c'est je pense ضروري. Le système تاع ال concierge في dans un immeuble. En Algérie، انا نقول لك حاجة. على ما تمشيش؟ هاي قدامك، هاي قدامك، على ما تمشيش؟ هاي قدامك، نديك تشوفها. ايوا. شوف حاجة. هاي قدامك، الاخضر، لا، الاخضر، الاخضر، نديك، هاي قدامك، نديك تشوفها، من اروع ما يكون، خير من شحال فيه؟ خير من l'Europe. شحال كاين les habitants؟ شحال كاين les habitants في الدروج؟ 4 habitants، 4 appartements، 4 appartements. كاين femme de ménage؟ ما كاش، كاين femme de ménage؟ شنو؟ لا لا، كاين femme de ménage؟ Les femmes de ménage الاخرين. ايه، دوك خير با موا اصاحبي، تسقسيك تقول لي كاين concierge، est-ce que كاين les femmes de ménage؟ ما كاش. كاين تاع عدل. كي تروح دير les femmes de ménage، كي تروح دير les femmes de ménage، ça veut dire tu vas recruter واسمو une entreprise qui va faire le nettoyage تاع l'immeuble. يا ودي كاين عساس. يعني بكري، شوف بكري، شوف بكري كان عندنا concierge، ما كانش في ديزين، ما عندناش concierge. Oui. لحقنا وين؟ لحقوا الحقره، نعطيك حاجة، الحقره وين لحقت؟ لحقت bâtiment جديدة، concierge يعطوا لها deux cages، على بالك ولا سمعتي؟ Oui. ايه، على بالي. اللي داهم bâtiment قديمة داهم bâtiment جديده، la cage 1، 3، 5، 7، 9، 11، 13، هادو كامل اللي كانوا يسكنوا premier étage concierge كانوا يسكنوا bâtiment قديمة. شكون داهم صافي خويا؟ شكون داهم concierge؟ داهم régisseur. Régisseur. À l'époque عندنا régisseur. هما اللي حاليا دوكا. هذه حقره كيف عائلة. حاليا دوكا. لا لا لا. حاليا دوكا صافي خويا. خلينا نهضر، انا نقول بلي حقره وتقول لي لا، خليني نكمل وقول لي ماشي حقره. انا نعرف. لا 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 لا. ما تعرفش كيما نعرف هذه الامور، ما تعرفش. اسمح لي، ما تعرفش كيما نعرف الامور هذه تاع. صافي صافي. خليني نكمل. كمل. بداو حقره. نعطيك يما تموحه، يما تموحه، يما تموحه كتسكن في لاكاش 33، هجاله مسكينه ولادها كاع صغار، soi-disant pour la compenser باش يعطونا خدمة عطاوها la case 5، qu'on cherche la case 5، la case 6. Est-ce que tu trouves c'est normal qu'une femme، فهمت كيفاه؟ حالتها حاله، يعطوا لها deux cases، تنقي deux cases تاعها، تنقيهم deux cases. اليوم شركة تجيب هاد بالخدامين تاعها ما ينقوها لك. Donc انا نقول لك حاجة، le cas تاع la Covid quartier يا خويا، كاين شركات privées تاع les jeunes ومنا وكاع، هما يسيروا ال nettoyage، نخلصوهم يسيروا ال nettoyage. اما صافي عندك الحق، عندك الحق صافي واش تقول، عندك الحق بصح واش راني نقول لك إيه؟ يما كي راك تقول هكذا صح عندك الحق، انا راني معاك، بصح كاينه حاجة، l'OPGI est-ce que عندها دخل ولا لا؟ لا هذه اللي حبيت نعرف. Est-ce que l'OPGI حاجة ما عنديش information. جمال جمال جمال، نهضروا كاع بالعقل، please نهضروا كاع بالعقل. جمال ادخل من فضلك، جمال مخفي، c'est mieux ندخلوا جمال مخفي. جمال الله يخليك. Donner la mise en marche aux locataires, sauf l'APC ou l'OPGI pour la gestion. Donc normalement c'est la gestion تاع l'OPGI. حنا نحكوا على la gestion. قلت انا مصطفى، انت اللي على بالك مصطفى. نعم مصطفى نجاوبك على السؤال هذا. شوف مصطفى، كاين question fondamentale، كيفاش راح يصيروا هذا؟ انا ما على باليش دركا les nouveaux textes ولا، parce que بكري l'OPGI تاع علي باب، اليوم nous sommes cohabitants، colocataires، كل واحد كاع ما كاينش اللي يحيى الاخر. Donc ما على باليش كيفاش comment prévoit l'OPGI تكسبلواتي les ascenseurs، كيفاش دير concierge ولا ما على باليش. صح جمال si tu peux répondre يعطينا. صح OK، بالك على بالك صح. بصح انا نزيد نعطيك واحد le point تانيك، عباك les charges هادوما السكان اللي راهم يسكنوا، راهم يخلصوا ما على باليش 50,000 ما على باليش سمانه ولا شهر، ما على باليش شحال يخلصوا هادوما les charges هادوما. Est-ce que هما دخلوهم، هذه الدولة دخلتها مع داخله فيها ال concierge، داخلين فيها Normalement. راك فاهمني؟ حاجة اللي تهم خاطر علاه لا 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 لا، هي la logique، لا لا si si la logique تقول l'OPGI عندها دخل داخل l'immobilier، داخل les cages، البلدية مسكلفه برا، هي هكذايا. نعم. l'OPGI الخدمة تاعها لداخل والبلديه الخدمة تاعها برا. كيفي Les parties communes c'est l'OPGI، les parties communes c'est l'OPGI. انا مش بالضبط هذا، بصح نهار الحد نعيط لك نقول لك نجيب لك l'information. انا ماشي نهار الحد انا نروح l'OPGI نجيب لك l'information. علاه صافي، علاش قلت لك انا انت تعرف ال domaine هذا، دخلت في ال domaine، تعرف تما، تعرف القوانين، راك عايش تما. انا spécifique، انا مانيش نقول لك لازم ولا، حبيت نعرف انا. لا انا l'opinion تاعي على بالي 500% l'OPGI هي اللي مستكلفه les femmes de ménage، هذه مفروغه منها femmes de ménage، ما نقدرش ندخل البلدية اللي دير الخدمة هذه. الى l'OPGI ما عندهاش تدخل في les femmes de ménage، donc هادوما واش عندهم دخل غير في اللومبات؟ Non لا، ما لازمش نيكزاجيريو، لازم نكونوا شوية واقعيين، فهمت؟ L'OPGI sont condamnés à se prendre en charge. Ça va. السكان تاع les dunes sont condamnés à se prendre en charge هما، باش نقولها لك. لو كان نروحوا بالفكرة بلي l'OPGI دير خدمتها، البلدية دير خدمتها ولا ديرها صح، بصح au lieu d'aller à 100 pas تولي تمشي ب deux pas، la vitesse صغيرة. تقول بلي l'OPGI تنيطواي لي ال bâtiment، ايه نيطواي لك les cages، بصح تنيطواي لي وحده sur 36، وكي تعطي يقول لك خلاص انا بعثنا هي تخدم. Donc حنايا كيما اليوم Très bien. صافي حاجة مليحة، ما تقدرش تتكلف بهادوما واش يقولوا لها تاع les femmes de ménage هادوما، واش يديروا في عوض يما السكان يخلصوا 50,000 يا خويا يخلص 20,000، في عوض من 50,000 نعطيك 20,000. كاين possibilité، شوف حاجة. ايه ماشي نكمل برك، انا نكمل في l'idée تاعك. انا علاش قلت لك عجبتني l'idée تاعك، انا نكمل في l'idée تاعك. علاش قلت لك انا في عوض نخلص 50000 نخلص 20000 انا l'OPGI ما نعطيلوش 50000. واش ندير؟ نشوفوا entreprise privée هي تتكلف بال اسمو هذوما لهم les ascenseurs. حاجة حبيت نسقسيك على النظافات، لو كان les études يتنظموا ويكون عندهم un comité de quartier صح représentatif ويخدم يتفاهم مع l'OPGI les charges وين يجيريهم، يجيب شركة l'OPGI تخلصها. لا لا اسمع، parce que الدراهم تاع les locataires عندهم droit de regard sur leur argent les dépenses هما يخلصوا، ils sont là que pour الاخر. نخلص خويا انا comité de quartier نخلص l'OPGI، قال l'OPGI جيبوا لنا les femmes de ménage، ما كاش، ريكريتو لنا الشركة وخلصوها. بصح راح العمري لتما الجواب عندهم كان négatif. كان négatif يا خويا. s'il le faut حاجة tout ça s'il le faut نهبطوا ال comité نروحوا l'OPGI، ما يحبش يستعرف نطلعوا عند والي délégué، il faut حاجة. très bien très bien الاخضر. donc حنا باش انا راني معاك واش راك تقول. انا ما عجبتنيش الفكرة تاعي نقول لك تاعك، نقول لك مصطفى ما عجبتنيش الفكره، ما لازمش نكونوا hypocrites، نقول لك direct. بصح انا عجبتني، بصح انا dans ce sens واش نديرو؟ نعاودوا نولوا تاع les comités هذه، هاد les comités هذه يا مصطفى خويا لازم نكونوا واقعيين، نكونوا لازم واقعيين. شوف انا قلت لك les deux عندها حاجة واحدة. دكتور خليوه يهدر. سمعتي؟ نكمل هذه على باي دقيقة بكمل برك هذه الفكرة هذه. شوف مصطفى اخو، والله لو كان ما كنت عندك comité de quartier صحيح، chaque case عندك un délégué، وال délégué عنده la confiance تاع les locataires اللي يمثلهم، فهمت كيف؟ و la coordination les 36 membres تاع ال comité، parce que chaque case يكون واحد، تعرف باش on avancera pas، نبقاو ندورو دائما. ماشي مشكل، هاي نعاود نولو. هذا هو صح. تفضل. نعاود نولي لك. شوف. نعاود نولي لك الفكرة تاعك تاع ال comité هذه. انا قلت لك مصطفى هذيك خطره صافي، قلتها لك خطره، انا je suis contre les comités هذه. كاينه سبه علاش je suis contre. قول لي علاش حنا دوك نبقاو نهضروا ونبرحوا في les lives على les comités؟ يا خويا راهم كاين الناس عقال راهم دخلوا. شيخ سماتي، على ما تدخل comité معاهم؟ راهي حومتك تانيك، صافي اتكل على ربي تانيك ادخل في la comité. ما لازمش غير نهضروا، لازم تدخلوا. حومتنا كبرنا فيها، خاطر على ال comité هذه راهي مسؤوليه. دوك انا نقول لك مصطفى علاش ما تدخلش مع la comité؟ انت واش راح ترجع لي؟ ما عنديش الوقت. يا خوتي، دقيقة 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 يا خوتي، خليونا نقولوا السلام عليكم للضيف تاعنا اللي دخل، سيف الدين، واش راك؟ وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، واش راكم خوتي؟ لاباس بخير؟ سيف الدين السلام عليكم، راك معنا، رانا نقصروا على les ascenseurs ولا comité وكاع هيديك. اتفضل بن عويش يا خويا، انا قدمنا سيف الدين. شحال عندنا سيف الدين؟ السلام عليكم. شوف شحال عندنا من cage؟ 36 cages. 36 cages. في كل cage ما عندناش chômeur، في كل cage ما عندناش chômeur. لا لا، بصح سمعتي، لازم نهضروا في موضوع، اسمع لي، نهضروا في موضوع ومن بعد نصوتوا في موضوع. لا لا، لازم نهضروا. لا لو شنو نهضروا مع الصافي. ما لازم إيه مع إيه حاجة إيه حاجه. لا لا. ما صوفت ما صوفت علي مع زهير بك، انا زهير بك وما يقطعنيش. انا في ال domaine تاع صافي عندنا chômeur في كل cage، كما قال لك فوضيل، ما كاش جمعية تخدم لك باطل، صح؟ في كل cage كاين chômeur ولا ما كانش؟ كاين. كاين 36 chômeurs، فهمت؟ هذوك اللي يديروا comité باش يجيروا l'ascenseur والاخر ويخلصوا، وهما يتبعوا يسويفي كلش. هذوك بيناتهم les 36 يديروا المكتب التنفيذي ويديروا الرئيس ويديروا كلش وخدامين sur place. هذوك les 36 هادو هما اللي يخلصوا. اي جمعية ديرها والله ما تنجح. تماك وليتو الكلامي، تما واش كنت نهضر كلامي وليتو كاع الكلامي. تما دوك تعاود تولي. تما دوك انا واش كنت نهضر؟ ماشي شغل perroquet نبقى غير نهضر. واش هضرت كاع تما حب عندي الحق، اللي حب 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 كره كره. انا واش كنت نهضر؟ عندي الحق. انا واش قلت؟ انا non، انا واش تاع الحق تاعك تولي، اسمعني صافي الله يسلمك، نرجع برك للشيخ سماتي. تسمى حب يقول دوك نعاود نولوا امور تاع financement، تسمى امور دراهم، تسمى انا حومتي نحبها بالدراهم، تسمى بلا دراهم ما نحبش حومتي. je regrette infiniment. انا حومتي نخدم عليها ونوقف عليها خويا، علاش لازم بدراهم؟ علاه؟ انا راه نحب ماذا بيا حومتي تكون نقيه، تسمى لازم بالدراهم ولا ما نخدمش. non، يما هكذاك تجيب براويه. معليش OK، سمحوا لي دقيقة برك، دقيقة برك، سمحوا لي. سيف الدين. امور في دراهم c'est grave. دقيقه، اسمح لي، سيف الدين باش يتعلق بك. سيف الدين، وريني هايديك les pistes تاع سيف الدين وين يسكن دوكا les ascenseurs. زدني شويه، très bien، هاوليك وراها لنا ديك. هذا هو ال procédé هضرت لك عليه انا. تاع ال portail وتاع ال portail وتاع سيف الدين، تقدر كش عائلة يديروا زوج، عائلة واحدة يديروا زوج ولا ثلاثه، exemple برك، هذا ما كان. كيفاش يديروا زوج ولا ثلاثة؟ اما الاب يجي من الخدمة في الليل ولا البنت يتقري يجي صباح ولا. هكذا bien sûr. شوف، la puce elle fait 400 دينار، 400 دينار حتى 700 دينار la puce. À peu près trois puces dans une famille. Le papa, la maman ou le كيما نقولوا. واحد منهم. واحد من الدراري يكون كبير. très bien. يكون responsable. très bien. هاد يا جماعة الخير، سمحوا لي برك نهضر، je m'exprime شوية بالعقل باش نفهموا. انا قلت نهار الاول كي نهار قصرنا على l'ascenseur، يا ودي pour faire un monde il faut tout le monde، لازم كاع المشاركة هكذا. très bien. Chaque cage، ماشي كاع les cages، اللي يحب النقاط la cage تاعو يوقف عليها. المثل واش قال؟ المثل واش قال؟ قال اللي عنده معزة ويوقف عليها تولد له واحد ويعيش، واللي ما عندوش، اللي عنده معزة وما يوقفش عليها تولد له زوج ويموتوا. زوج ويعيش. نعم. هكذا، زوج ويموت. لا لا. Bon. لا لا لا، العكس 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 العكس. المهم شوف، chaque cage يديروا un responsable والمعاون ديالو، ما يكونش واحد يكون deuxième. Chaque cage تمد 100000 par mois. C'est quoi 100000؟ Donc في la famille الناس كاع الدار ماشي cage. هكذا يديروا un responsable، ماشي شرط يكون chômeur، ماشي شرط يكون chômeur، يكون واقف برك. Bénévole، هذا ما كان. Bénévole، يدير bénévole، يكونوا les familles. بصح يا سيف الدين خويا، bénévoles يكونوا des compétents. دوك تهضر، خليه يكمل من فضلك، كمل سيف الدين. لازم bénévoles يكونوا يشوفوا ناس des compétents. يا C'est normal، c'est normal، c'est tout à fait normal. خاطر راهي تجيب واحد مدروكي ولا واحد مكسر راسو تحطو انت يشد لك l'ascenseur ولا يشد لك une responsabilité. يعطيك الصحة سيف الدين. انا ها واش قلت لمصطفى؟ قلت له الوقت اللي رانا فيه الكره الارضية تبدلت، الكره الارضية تبدلت، العباد تبدلوا. دوكا اللي يغلق باب دارو ماشي يخرج مع ال parabole، ماشي يخرج. علاش قلت لك انا؟ علاش قلت لك يا صافي خويا اعطيني الناس وراهم ما حبوش يتقدموا، ما حبوش. المشكل وراه؟ Les gens ما كاشهم، ما كاش لو Ça va، ça va. يا خويا اعطيني un exemple، جبت لي واحد ولا زوج، جبت لي واحد. شوف حاجه، شوف، غدوه ان شاء الله une cage تمشي l'ascenseur تاعها، les gens ils vont réagir ولا لا؟ Bien sûr. دوكا. بس اه l'ascenseur cage، prends la cage 30، la cage تاعكم 30، غدوه l'ascenseur تمشي يا مصطفى، الناس يجوا ولا ما يجوش؟ يجوا ولا والله ما يجوا. قال bon، قال باش نديروها en marche l'ascenseur هذه، واش لازم نديرو؟ من بعد cage par cage. علاش ما ديرلهمش؟ علاش ما ديرلهمش ال chantage مال؟ من تما c'est ça va. Par exemple انا قلت لك exemple concret، la cage تاعكم هاي تمشي l'ascenseur، il faut bien quelqu'un يسكن فيها ولا لا؟ خلاص، ومن بعد la cage 30 la même chose، la cage 27 هكا اه. ما ديرلهمش ما ديرلهمش chantage، ندير لهم chantage. Les ascenseurs كاع يوجدوا. اسمع الفقط، لا نعطيك حاجة، نعطيك يعني، نعطيك une idée برك، نعطيك une idée. انا ماشي، انا opinion برك، ماشي مانيش نطبق في حوايج لازم ينداروا. مصطفى نعطيكم برك des chiffres برك. عندنا في l'étude 838 appartements يا خايله. Bon, les rez-de-chaussée 40 normalement. 338، 838 exactement nombre 838. 38، OK. لو كان كل دار تخلص 100 دينار، شحال عندك في الشهر؟ السلام عليكم. السلام تاع طاهر. 8 مليون. لا لا، 8 مليون. لا لا مصطفى. Oui، 8، oui. صح، multiplié par 2، شحال في العام عندك chiffre d'affaires؟ 100 دينار، 80 مليون. هنا قال قلت 80 مليون، قلت 80 مليون. طيب مصطفى، لازم الناس la cage 30، هذاك اللي يحكم la cage 30 قال يا جماعة باش نمشوها نخلصوا soit 100، 300 الف في العام ولا 100,000 في الشهر ولا 50,000 ولا bon données كل واحد دايرها. ومن بعد la cage 29 il fera la même chose. الاخر هذه c'est comme ça qu'on va gérer les ascenseurs. شكون اللي انا واش قلت؟ انا واش قلت لك؟ صافي، قلت لك les ascenseurs ما لازمش يغلطوا. لازم كي يوجدوهم les A وال B، les deux bâtiments يوجدوا، كي نهار يوجدوا 100% خلاص هم واجدين باش يمشوا، واش يديروا؟ يديروا اعلانات، يبعثوا براوات les mobiliers للديور، راك فاهم؟ يقول لهم ها واش كاين، من فضلكم اي chaque cage من واحد يخرج منكم واحد، من chaque cage يخرج واحد. من قبل نسحقوا اربعة ولا خمسة من عباد ولا ستة ولا 10 اللي يدخلوا في هذا ال comité هذه. اما انا حابين قبل ما نمشيو لازم نشوفوا الناس. خويا طالب، commentaire. اسمح لي. شوف ال commentaire جيت هنا. هو ال fou، هو ال fou، هو يفاول. قبايلي قال لك هو ال fou هو يفاول. واش قلت لكم؟ واش قلت لكم؟ هو ال fou هو يفاول. بصح انتوما كي ديروا cotisation تاع les ascenseurs، اسمح لي حسن، كي ديروا cotisation تاع les ascenseurs الناس يخلصوا، بصح انتوما لازم ديروا في بالكم كاين عائلات ما يقدروش يخلصوا. اه oui، الظاهر خلينا الظاهر، c'est rien du tout، c'est significatif. شوف هذا كي دخلها كاع ما تلحقش 300,000 في العام. انا هكذا يعني مجرد كما يقول لك يعني نظرية برك. كاين اللي يقول لك بالك ما نقدرش نلحق، بالك ما نقدرش نخلص، هذا ما كان. اسمع، وال démo تاع الانترنت ب 700,000 ولا ب 1200 يشريه، الانترنت ال démo يشريه. هذه يا خويا انا مجرد نظرية برك، هذا ما كان. 100,000 للعام ما تقدرش تخلصها. زهير، جاوبك، جاوب زهير. شوف هذه تاع يهدر يا فوزي، لا هدر يا فوزي، لا هدر. احنا des solutions. يا brother، صباح. يهدر صاحبي، يهدر هادو. حنا عندنا قانون. يا ودي خليونا الطاهر يهدر يا سيدي، يا خليو لي الطاهر يهدر يا سيدي. السلام عليكم فضيل. ما قلنا له لا السلام لا مس الخير، خليوه يهدر يا سيدي. فضيل، السلام عليكم، صفصافي، شيخ سماتي. خليو الطاهر يهدر يا سيدي، طاهر. زهير، زهير ال gardien، زهير ال gardien، واش رايك؟ يا طاهر، حتى انت كنت central. Ça va؟ اه لا لا. Faut savoir. هو يعرف غير خدماتوش. اخي انا ما عرفتوش، انا ما عرفتوش، اخي انا ما عرفتوش، اخي انا ما عرفتوش ولا ما عرفتو. لا لا، بوعلام، بوعلام جبلان. بوعلام راهو الفوق، شكون اللي ما عرفتش، الفوق ولا التحتاني؟ الفوق الفوق الفوق، لا عرفتو. لا لا، البيضة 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 البيضة. بوعلام شبلان. توفيق توفيق. والله ما عرفت، الله يبارك، والله ما عرفتو على بالك. صافي لاباس. الله يبارك فيك طاهر، معليش. واش راك بوعلام؟ Ça va خويا، لاباس؟ الحمد لله خويا طاهر، الله يسلمك خويا، الله يحفظك. فضيل، واش راك فضيل؟ Ça va فضيل؟ واش راك؟ Ça va، الصحة، لاباس؟ الله يسلمك خويا، الله يحفظك. دقيقة دقيقة، كاين شي ناس راهم يقولوا ما تقطعوش les paroles، من قبل وحنا نقطعوا les paroles في commentaire. يعطينا الصحة. فضيل، واش راك؟ مازال خوك toujours في عين بوسيف؟ اه، toujours toujours فؤاد. سلم عليه بزاف، سلم عليه بزاف بزاف. انا ربي يعيشك خويا طاهر. الله يحفظك. ربي يحفظك. يعيشك، toujours là. سمعتي يا هضره الشيخ سمعتي، retraite ولا مازال تقري؟ مازال. لا لا، انا مدير. الله يبارك. صلوا كان راني من 2005 وانا مدير. الله يبارك. الله يبارك الله يبارك. تما انت ديتها العروج. انا غزور غزور يا خويا. اسمع والله كيما قال لك تاع حسن، كيما le cas تاع l'ascenseur يرحم باباك. C'est quoi 3000 دينار في العام pour كاع les locataires؟ C'est quoi؟ C'est rien du tout، c'est des miettes. والله لا c'est des miettes. Mais c'est même pas ça. طه نحن برك je voulais juste dire un petit mot. C'est même pas 3000 ولا 4000 ولا 5000 دينار ولا le شكون يجيريها. On n'est pas des locataires، on est des propriétaires. الحمد لله رانا كل واحد شاري دارو هكذايا. عندنا قانون، بالك هذا القانون ماشي الناس راهو سامع به. عندنا هذيك les 50,000 تاع الشهر هذيك يخلصوها، هذيك c'est une كيش يقولوا لها une participation pour l'OPGI. Mais كاين la quote-part هذه c'est une loi qui a été créée, les propriétaires, la quote-part selon la superficie de l'appartement, chaque propriétaire doit payer une quote-part pour subvenir aux besoins de la copropriété. منها منها les espaces verts، منها l'ascenseur، منها كلش. Une quote-part, on est obligé de la payer. Ça واحد ما حب يخلص. Alors c'est une loi ولازم نخلصوها. On est obligé de la payer parce que on est des propriétaires. رانا شارين les appartements تاعنا، on est obligé de payer pour avoir les، c'est-à-dire باش يكونوا عندنا les besoins اللي رانا نحوسوا عليهم، ولا ما نحبوش نخلصوه on n'aura jamais ce qu'on veut. هذه هي، سامحوني. لا c'est vrai c'est vrai، tu as raison tu as raison. نعم طار كاين واحد النموذج انا شفتو في les bananiers. كاين des bâtiments هما اللي وظفوا واحد يسكن في même bâtiment، يستكلف بالامني وبشوف باش تطلع la famille باش نطلع، لو كان ما يعرفنيش العساس ما يفتحليش la cage. فهمتني ولا فهمتنيش؟ شوف l'ascenseur تاعهم دائما تمشي، ال bâtiment تاعهم دائما نظيفة، كي تجي داخل على الباب تاع الاخر النوار والشجر كلش هو يستكلف كلش. بصح تروح bâtiment قدامه هامله، l'ascenseur ما تمشي trois ans كلش هامل. علاش؟ Les locataires تما ما داروش كيف هذا النموذج ينجح. انت توظف وليد حومه، انا قلت لك كنت كاين chômeur في la cage ولا لا؟ لا وليد فاميليا ماشي خدام، نجيبوه حنا نخلصوه هو يستكلف، نقول له واش دير واش دير واش دير، شوف الا ما تنجحش la cage. كيما قلت لك نهار انا واقيلا ما كنتش ما سمعتش حكوتها الحسن. كيما انا في وهران قبضت ال bloc تاعنا كاع صبغناه كاع كوتيزينا، انا استكلفت انا صبغتو انا نقيتو درتو كلش للان والله راهو il est sur à cheval والله العظيم. يا bâtiment في سنوين يا ودي كلش بالقفله، و les locataires كلش بالقفله. عباس كيف انا je me suis organisé très bien، درتهم كاع هكذايا cotisé والحق تاع ربي. شوف راك كون ما تعبزش la sonnette ما يفتحولاكش. Exactement، وانا بلا sonnette ما يحلكش، لازم الكود، لازم لك الكود باش نحلك كل واحد الكود تاعو وتهضر معاه في la cage. علاش؟ هم روح لعين نعجة les locataires دايرين هادشي، la cage ما يتفتحش. هنا اللي يدير 24/24 la cage مفتوح. Puisque ما كانش بيبان سمعتي، ما كانش بيبان. نعم حسن، حبيت سقسيك حسن، combien d'abonnés عندك في الاخر كاع من les cages chaque locataire؟ شحال عندك à peu près؟ ما عرفتش والله ما نقدر. La plupart ما عندي، la plupart ما نقدرش نقول لك، mais la plupart Chaque cage كاين واحد par exemple. Bien sûr يا خا. On peut trouver la solution, en principe c'est comme ça. كيما قال لك الشيخ سماتي، on peut trouver la solution. صح المشكل ما يبانوش، المشكل طاهر. Non هي تلقى طاهر خويا، هي كاين واحد و l'assistant تاعو، en cas واحد يطيح مريض ولا l'assistant تاعو ياخذ ال monopole. فهمتني؟ هي يقدروا يديروها كيما قال سماتي، يقدروا يديروها كيما قال صافي، يقدروا يديروها. هي في زوج تقدر تندار. بصح هما لازم يخرجوا ب l'option اللي مليحه، هذا ما كان، وتكون gestion مليحة وتنجح ان شاء الله، هذا ما كان. انا حنا نجيبو، قال لك نديرو شركة privée، هذيك شركة privée يوظف لك العمال تاع اللي يدير. يجيبهم كاع برانيه ومن بعد يقولوا. هذيك لا، هذيك اذا درت شركة privée ما تفرضش عليه يخدم ولاد حومتك. بارك الله، انا ما تفرضش عليه، هو حر واش يخدم. ما لا، ماذا بيا ولاد حومتي هما اللي ياكلوا دراهمي. ايه، هكذا تقول، هكذاك c'est bon، كي تقول هكذاك c'est bon. هذا هو. هاوليك بالك الطاهر يتفق معاك، ولاد حومه خير. Parce que ولاد حومه يعرفوا المنطقة ويعرفوا الناس. بارك. Bien sûr، خير ما تجيب واحد براني. ايه، خير ما تجيب واحد براني، ولازم تكون une bonne gestion والناس يخدموا، وكاين كاين الماين كيما يقولوا، كاين l'assistant تاعو en cas يطيح مريض، en cas ما يقدرش يدير حوايج مشغول، ايه، l'assistant تاعو ياخذ ال monopole وخلاص. بارك الله فيك. الله يعطيك الصحة زوج. توفيق اهدر، فت يدك، اهدر. توفيق اهدر خويا، وين راح؟ راح وقيلا، راح توفيق. هنا. حسام. انا كيما قال هنا أو هنا. صح، تنجم تجيب société تفاهم معاك، يا ودي حنا عندنا ولاد حومتنا des chômeurs، ماذا بك الا si possible دخلهم يخدموا، حنا ثاني كيجي. ايه، مليح توفيق، هكذا مليحة مليحة هكذا، ولازم يكونوا زوج وياخذوا الدالة. Bien sûr، هذه هي، لازم تكزاجي عليه، تقول له يا ودي لا تجي تدخلني، عندنا حنا في الحومه les chômeurs، لا تجي تدخلهم هنا معاك، وماذا به باش عم بالك signer contrat معاهم، signer contrat يسمى غير قول à vie l'ascenseur، على بالك تنجم تقول à vie l'ascenseur كي تجيب. دير له contrat، حتى تقدر تدخلو في sécurité sociale. Bien sûr. حسن حسن. كريم، ريح شويه. Est-ce que تقدر تكري بهاد ولاد الحومه une société؟ C'est difficile, c'est difficile, ça, c'est difficile. حتى واحد il peut pas gérer, c'est difficile. La mairie راهم يقولوا ما نقدروش نريكريتيو. ها. La mairie راهي تقول ما نقدروش نريكريتيو شيخ. ما تقدرش تريكريتي، إيه، وعلاش ما نديرهاش انا؟ Alors واش لازم نديرو؟ نخدمو des chômeurs au noir؟ ايه، لا لا، ندير علاش؟ نديرو لا لا، ماشي au noir، لازم يكونوا في ال sécurité sociale، لازم ال sécurité sociale تعلم بهم. نكري، علاش قلت لك نكري comité بهادو الشوامره، créer ندير لهم statut تقدر. يكون comité ولا جمعية ولا واش تسميه؟ Comme comité. يا رحم والدي، bon انا درنا comité وخدمنا ولاد الحومه les chômeurs، ودرنا على راسهم واحد فاهم وقاري، و سامحوني يعني مطفي، راني جابت لي المسفوف. معليش، اهدر، معليش. صحتك، كله فكر، كله فرق ولا كله درك. ايوا، انا مدرقين على كل حال، انا معكم. Donc انا في رايي ما كاش واحد يخدم باطل، هذا تاع اللي يخدم باطل هذا ابدا عمرها ما تكون. بارك الله. باطل هذه عمرها ما هو حل، ما هوش حل هذا اللي الباطل يبطل. Très bien, très bien. الحكاية كاع في الدراهم، كاين بزاف les commentaires اللي يقول لك لا يكلف الله الله وسعها. نعم، انا نشوف. اخويا، الناس عندي هذا قانون وكاين la quote-part، الناس اللي يقدروا يخلصوا اللهم بارك، ما يقدروش يخلصوا يبيع الدار ويروح يكري براكه في جهة اخرى، هذه هي. خلص la quote-part تاعك ولا تروح تبني بيت. فوضي فوضي، الله يعطيك ما تمنى، ميرسي. اسمح لي دقيقه، اسمح لي دقيقه. بوعلم، بوعلم ما هدرش كاع، خليه يهضر بوعلم من فضلكم، بوعلم. لا لا، ما كاع les idées ملاح. انا كان عندي كاين un point برك هنا تاع les cages. Est-ce que les cages، كل cage تهلا في روحها ولا تخرجوا un membre كيما نقولوا un directeur اللي يجمع كاع les cages؟ احسن، ايه، مليح. خاطر اذا تخرج une personne responsable في une cage، كيما حنا نعيطوا لها c'est limited company. Tu crées une association ولا واش نقول لك un membre تاع الحومه كاع وتخرجوا un responsable و le responsable يجمع شكون اللي يتهلا في كل cage خدموهم. بصح شكون اللي يدير هذه الجمعية ولا شكون علمناك تهضر انت بوعلم؟ دوك هذه دوك من 10 lois تاع الجزائر est-ce que الجمعية خاطر une association ما عندهاش droit تخلص la taxe ولا تخدم الناس باش تخلصهم و communauté presque كيف كيف. كاينه حاجة est-ce que ترجعوها شغل شركة في الحومه اذا تحبوا انتم تخلصوا هذه la شركة شغل compagnie. هذه la question طاهر راح يجاوبك. طاهر وداخل عنده جمعية في وهران او bien. اهدى طاهر من فضلك. هي bon الجمعية تاعي ماشي كيما تاعكم تاعنا خاطر bâtiment زوج bâtiment بزاف كبار، حنا عندنا غير deux bâtiments كيفاش عرفت نجيريهم صغار. Par exemple في الحومه تاعنا في ال bâtiment 1 la cage 1 la cage 6 on peut faire deux bonhommes ما نكثروش وتعرفوا كاع الحومه وزيد des anciens. ومن la cage 7 la cage 14 نديروا واحد ثلاثة. زهير c'est bon c'est pas bon زهير. مليح. ايوا هكذا pour ne pas باش ما نديروش بزاف الضغط على نديروا واحد زوج لتحت وثلاثة الفوق par exemple. Bon bâtiment قديمو ça dépend شحال نديروا شحال كاين مصور ثلاثة ولا زوج؟ ثلاثة. Voilà دير par exemple 2 4 6 bâtiment قديمو 6 bonhommes مثال هما يجيروا. صافي 2 2 2 نقولوا 8 10. Bâtiment جديد 3 و bâtiment قديمة 6 صافي 10. Voilà à peu près à peu près 10 من الصور من الصور يجيري ال côté هذاك. Voilà وبصح لازم يكون directeur، يكون trésorier، ويكون يكونوا ثلاثة. صافي يكون trésorier وال secrétaire ولا لا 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 حسن الشكل الاخر تاعو يدبر راسو. اي باطيمه كبيرة طاهر لازم واحد يكون Par exemple la cage 1 la cage 2 la cage 1 la cage 6 دير زوج هما qui s'en occupent هو trésorier هو كلش pour ne pas نزيد كثر كل واحد يدير المسؤولية تاعو. OK. انا تبان لي هكذا والله اعلم، تبان لي هكذا والله اعلم. بصح يا طاهر خويا اسمح لي خويا طاهر نهضر معاك. تفضل. بصح هذا ال trésorier وهذا العمال اللي راح هذا ال trésorier هو واحد اخر هما يحكموا كلش. بصح هادو نتوما كي تخلصوهم les locataires كي يخلصوهم هادو لازم تاسيوريهم، ما يقدروش يخدموا لك بلا l'assurance. تما تخدم واحد au noir. لا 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 ما يخدموش l'assurance، ما كاينش l'assurance كاع. يخدموا au noir bénévole يخلصوا ça y est bénévole bénévole يخلصوا ça y est. تما.